بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الجوہری اکیڈمی کے زیر اہتمام جدید عربی کورس کا آج سبق ہے فی السفارتی، سفارت خانے میں۔ عندما يريد الإنسان أن يسافر إلى دولة أخرى، أولاً عليه أن يحصل جواز السفر، ثم بعد وهو يذهب إلى السفارة ويطلب التأشيرة، وبعد حصول التأشيرة يمكن له أن يذهب إلى دولة أخرى. وأنتم تعرفون قوانين الدنيا وقواعد الدنيا. إن الناس لا يستطيعون السفر بدون جواز سفرة، وإن كان لديك جواز سفر ولكن بدون التأشيرة أيضا لا تستطيع أن تذهب إلى دولة أخرى. فالآن عندما تذهب إلى السفارة وتريد حصول التأشيرة، كيف تتكلم هناك وكيف تحصل وماذا تطلبون منك وماذا تعطيهم؟ الآن نتكلم حوله. ماذا تريد؟ أراد يريد إرادة چاہنا. ماذا تريد؟ عندما تذهب إلى مكان أخرى فأنت تحصل منه معلومات وهو يسأل منك ماذا تريد، ويسألك ماذا تريد يا أخ؟ أريد التأشيرة. تأشيرة پیچھے پڑا ویزے کو کہتے ہیں. وذهبت إلى السفارة، هناك كان رجل جالسا وطلب منك وقال لك ماذا تريد، وأنت تقول أريد التأشيرة. ثم بعد وهو يطلب منك أين جواز سفرك، آپ کا پاسپورٹ کہاں ہے؟ جواز السفر. وقلت أنا أريد التأشيرة، وسألك أين جواز سفرك، قلت هذا جواز سفري، یہ میرا پاسپورٹ ہے. هذا جواز سفري. وضعت جواز سفرك أمامه. ثم بعد وهو يسأل منك إلى أين تريد أن تسافر، أي إلى أين تريد السفر، یعنی آپ کہاں جانا چاہتے ہیں. مثلا إلى أين تريد أن تسافر، هناك في دولة واحدة كثير من البلاد، وفي أي بلد تريد أن تسافر، وماذا هناك سأل إلى أين تريد أن تسافر، وأنت تقول أريد أن أسافر إلى المملكة العربية السعودية بضم السين. أريد أن أسافر إلى المملكة العربية السعودية. یہ سعودی عرب کا پورا نام ہے. هذا اسم السعودي المملكة العربية السعودية. أريد السفر إلى المملكة العربية السعودية. كم مدة ستبقى هناك؟ مثلا فبعد أنت قلت له أريد أن أسافر إلى المملكة السعودية وأريد الذهاب إليها، وهو سألك كم مدة ستبقى هناك، أي كم مدة ستقيم هناك في المملكة السعودية العربية. سأبقى هناك لمدة أسبوعين، أي أمكث أقوم يا أقيم هناك في المملكة العربية السعودية لمدة أسبوعين. أسبوع أسبوعان أي أسبوعين، لمدة أسبوعين یعنی میں وہاں 2 ہفتے قیام کروں گا. ثم بعد وهو يسألك لماذا تريد أن تسافر إلى المملكة العربية السعودية، أي لما تسافر، لماذا تريد السفر إلى المملكة العربية، لما تذهب هناك، وماذا تقصد، وما هي مرامك، وما هي غرضك من هذا السفر. تقول أريد أن أقوم بأداء العمرة، أريد أن أقوم بأداء العمرة، أنا أريد
أن أقوم بأداء العمرة بهذا السفر بذهاب إلى المملكة السعودية العربية. أريد أن أقوم بأداء العمرة، میں عمرہ کرنا چاہتا ہوں. هل معك أحد؟ ثم هو يسأل منك هل تذهب بنفسك أم معك أيضا أحد؟ لأن الإنسان في بعض الأحيان وهو يذهب بنفسه ولا يكون معه غيره وأحيانا وهو يذهب مع الأسرة ومع الأصدقاء ومع الأشخاص آخر. نعم، عائلتي معي. عائلة أي أسرة، أسرتي معي. ما هو عددكم؟ أي كم فردا في أسرتك تذهبون إلى المملكة السعودية؟ أنا وزوجتي وثلاثة أطفال، أي نحن 5 أفراد، 3 أطفال وزوجتي أنا، 5 أفراد، أنا وزوجتي و3 أطفال. أين التذاكر؟ ٹکٹ کہاں ہے؟ أين التذاكر؟ لأن عندما يذهب هناك 5 أفراد فعليه أن يحصل 5 تذاكر، فهذا يقول أين التذاكر؟ ما جئت بالتذاكر، أي ما جئت بالتذاكر. عندما تجيء، جاء يجيء کے ساتھ جب آپ بال آتے ہیں تو اس کا معنی ہوتا ہے لانا، یعنی ما جئت بالتذاكر ليست عنده، لقد تركتها في البيت وما جئت بالتذكرة معي. عليك أن تحضر تذاكر مرجعة لجميع الأفراد. عليك أي لازم عليك أن تحضر، آپ حاضر کریں، أي أن تجيء تذاكر مرجعة بالتذاكر مرجعة واپسی کا، ریٹرن، لجمیع الافراد، تمام افراد، یعنی آپ تمام افراد کا ریٹرن ٹکٹ بھی لے کر آئیں کہ آپ واپسی کا جو ٹکٹ ہوتا ہے اس کو بھی چیک کیا جاتا ہے. خذ هذه الاستمارة واملأها. استمارہ فارم کو کہتے ہیں. استمارۃ التاشیر یعنی ویزا فارم. واملأها، ملأ یملأ اس کا معنی ہے بھرنا. حسنا، ٹھیک ہے. متى يمكن لي ان احصل على التأشيرة؟ ویزا کب مل سکے گا؟ متى يمكن لي ان احصل على التأشيرة، متى يمكن لي ان احصل على التأشيرة؟ وقال بعد يومين. هل يمكن لي ان احصل اليوم على التأشيرة؟ هل يمكن لي ان احصل اليوم، کیا آج میرے لیے ویزا لینا ممکن ہے؟ آج مل سکتا ہے؟ لا يمكن اليوم، أي لا يمكن هذا اليوم. هل ادفع الرسوم، کیا میں فیس ادا کروں؟ ادفع، دفع يدفع، أي عطا کرنا، دینا، دفع کرنا. لا لیست هناك رسوم فیس کو کہتے ہیں. لتأشیرۃ العمرہ، عمرے کی ویزے کے لیے کوئی فیس نہیں ہے.